من هؤلاء الذين حبسوا عن دخول الجنة؟ من هم يا شيخ؟ هذا الذي سنقوله الآن. ممتاز. قد تراهم وقد لا تراهم، يعني بس في ناس سيحبسون. ليس الإشكالية فهل سنراهم أو لا نراهم، الإشكالية نعوذ بالله أن نكون منهم، مع أنهم من أهل الجنة على فكرة، لكن نسأل الله أن يعافينا أن نكون منهم. آمين. من هم؟ خذ عندك. طبعا أن هؤلاء كلهم هم من أهل الجنة، هم أناس متقون ومؤمنون وصالحون، ولكن في قول الله جل وعلا ملفت مهم في قول الله جل وعلا سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. قوله جل وعلا فادخلوها، الفاء هذه فاء التعقيب وفاء السببية. سبب الدخول أنكم طبتم، يعني هم قالوا سلام عليكم طبتم، بما أنكم طبتم فادخلوها. فهمنا؟ إذن الجنة لا يدخلها إلا طيب، طابت عقيدته، طاب إسلامه، طابت روحه، طابت أخلاقه، طابت أعماله، طابت صحائفه إلى آخره. سبق أننا قلنا أن من الناس الذين يحبسون عن دخول الجنة مثلا الأغنياء، هذا قلناه في الأول، قلنا الفقراء يدخلون قبل الأغنياء ب500 عام، فقراء المهاجرين يدخلون قبل المسلمين كلهم، وقبل أغنياء المهاجرين، وقبل ب40 خريفا. فهذا كله حبس مؤقت. من الناس الذين سيحبسون عن دخول الجنة مع تقواهم ومع إيمانهم مع صلاحهم أهل المظالم. إنسان مؤمن ومتقي بس في مظلمة عنده، ظلم مظلمة. من الآيات التي كانت تخوف السلف أحصاه الله ونسوه، يعني أحصاه الله ونسوه. بعض الأحيان قد يعمل الإنسان أعمال مع صلاحه وتقواه، إلا إنه ينسى هذا العمل وأنه سيحاسب عليه. النبي صلى الله عليه وسلم جاء في الحديث أنه قال والذي نفسي بيده، يعني ذكر أن أهل المظالم يكونون في قنطرة بين الجنة والنار يتقاصون مظالمهم، فإذا صفوا قيل لهم ادخلوا الجنة. قنطرة الذي يقف الناس فيها قبل الدخول إلى الجنة. يأتي أهل المظالم بشتى أنواع المظالم لكي يتقاصوا في ذلك الوقت، مع أنهم من أهل الجنة على فكرة. يعني أنا كم مرة كررت هذه الكلمة. ولذلك الإنسان يعني يحاسب نفسه ويستغفر الله عما علم وعما لا يعلم، ويحاول أن يخرج من الدنيا وليس عليه مظلمة لأحد. نسأل الله أن يعافينا وإياكم. آمين يا رب العالمين. المظالم هنا تنقسم إلى قسمين: مظالم معنوية ومظالم حسية. أهل المظالم المعنوية كم من إنسان قد تكون قد احتقرته في يوم من الأيام، أو استهزأت به، أو تنمرت عليه، أو استهزأت بشكله أو بملابسه أو بغناه أو بفقره، أو استهزأت بجنسه أو قبيلته أو أصله وفصله إلى آخره. ترى هذه مظالم ستقاصون يوم القيامة، هذه مظالم ستؤخذ يوم القيامة قبل دخول الجنة. هذه المظالم المعنوية، السب والشتم والإهانة. كم من إنسان جرحته بكلمة، كم من إنسان من أهل بيتك قد تكون جرحت بكلمة أو تبليت عليه بشيء ليس فيه. هذه كلها مظالم ستقاس يوم القيامة. النبي قال والذي نفسي بيده، يعني أقسم عليها النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في ذلك صحيح. أيضا من المظالم الحسية، أموال أخذتها من غير وجه حق، مال يتيم أكلته مع أنك صالح ومتقي،
الله جل وعلا يغفر لك وتتجاوز عندك من الأعمال ومن الحسنات ما تجاوزت به المحشر، وما تجاوزت به القبر، ما تجاوزت به الصراط، إلى القنطرة تأتي تقف هنا، تقف هنا. فيحبس الإنسان عن دخول الجنة حتى يؤدي ما عليه. أكل مال أكلته، مال ليس لك، يعني مثل ما يقولون يعني صلحت حيلة لكي يكون لك. ولذلك من الأمثلة التي تقال: اللهم إني أعوذ بك من فقيه متأول يأكل مالي ويتأول. هو فقيه، يعني يعرف يخلي الحلال حرام والحرام حلال. هذه مشكلة، مصيبة. هذه كلها سيقاصها الناس يوم القيامة، حتى مع أهل بيتك، مع زوجتك، مع أولادك. إن لم يكن هناك عفو، إن لم يكن البيت مؤسس على العفو بينهم، هذه من المحبوسين عن الجنة، حتى يقال لهم طبتم فادخلوها خالدين. من الذين سيحبسون عن دخول الجنة مع صلاحهم القتلة وما دونه. إذا تسببت في إراقة دم مسلم حتى لو بجرح، الشباب اللي يستهينون بالمضاربات والسكاكين، الأزواج الذين يضربون زوجاتهم فيجرحونهم، الزوجات اللاتي يضربن أزواجهن، موجود هذا ترى على فكرة. يعني صرنا نعظ ونقول اتقوا الله لا تضربوا أزواجكم. يا جماعة هذا موجود، يعني شيء عجيب. هؤلاء يحبسون عن دخول الجنة.